اقعد ويا نفسك واكتشف ذاتك. واكتشف ذاتك وكبر حلمك وقلل علاقاتك، وتذكرها كل ما تقطع ويا الناس. بهاي الحالة بس تقطع خساراتك. الله. هاي الناس بس عالجاهز يحبوك، ما حد مستعد يدخل صراعاتك. الله. الخاطر نفسك تستحق كون بخير. إيه، خاطر نفسك اللي تستحق. وعزة قلبك اسندها بقراراتك. الله. وقبل ما تغير اي شيء من حياتك كون لازم تقعد تغير قناعاتك، وثق المهزلة تنتهي برمشتها من تقعد ترتب أولوياتك.